أنا عبد الرحمن حسنين، مهندس اتصالات ومتخصص ذكاء اصطناعي وأمن سيبراني. هنا وعي رقمي عملي يحمي شغلك وحساباتك بمصادر رسمية. كل حلقة خطوة تتنفذ في 10 دقايق. يلا نبدأ. في العالم الرقمي اللي احنا عايشين فيه ده، كلنا بنجري ورا حاجة كبيرة قوي اسمها الإنتاجية. بنفضل مشغولين طول اليوم، حاسين بضغط وزحمة. بس سؤال مهم، هل الإحساس بالانشغال ده معناه إننا فعلا بنتقدم؟ ولا ده مجرد وهم؟ النهاردة هنحاول نكتشف مع بعض حقيقة وهم الإنتاجية. أيوه، هو ده السؤال اللي كل واحد فينا لازم يقف ويسأله لنفسه بصراحة شديدة. هل اليوم اللي بيبقى مليان مهام وزحمة ده هو فعلا يوم منتج؟ ولا هو في الآخر مجرد شعور، إحساس بالانشغال والضغط من غير أي تقدم حقيقي بيحصل على أرض الواقع؟ شوفوا، في فرق شاسع بين إن الواحد يكون حاسس إنه مشغول وبين إنه يكون بيحقق تقدم فعلي. ودي مشكلة بنقع فيها كلنا تقريبا. بنوصل لآخر اليوم خلاص الطاقة خلصت، حاسين بإرهاق وتعب فظيع. بس لما نيجي نقيم اليوم بجد ونبص على الإنجازات الحقيقية، بنكتشف إننا زي ما احنا واقفين في مكاننا. والغريب في الموضوع أو المفارقة بقى إننا محاطين بكل الأدوات اللي ممكن نتخيلها. يعني شوفوا حوالينا كده، تطبيقات إنتاجية ملهاش عدد، مساعدين ذكاء اصطناعي، أنظمة إدارة مهام، وكل يوم يطلع قالب شغل جديد وورك فلو جديد. ورغم كل الترسانة دي، النتيجة النهائية في الغالب بتبقى إيه؟ إرهاق، مش تقدم. وهنا بالظبط بنوصل لجذر المشكلة اللي نقدر نسميها كده بين قوسين كذبة الإنتاجية. وهي مشكلة في الفكرة الأساسية اللي اتزرعت في دماغنا عن معنى كلمة إنتاجية أصلاً. الفكرة دي للأسف خدعتنا كلنا. هي في ظاهرها تبان فكرة بسيطة قوي، لكن تأثيرها كان زي السم البطيء، غيرت طريقة تفكيرنا وشغلنا بالكامل من غير ما نحس. طيب إيه هي الفكرة دي؟ إن الإنتاجية تساوي أدوات أكتر، كل ما تستخدم تطبيقات أكتر، أنظمة أحدث، تبقى منتج أكتر. فبقينا في سباق ورا الأدوات، كل يوم ندور على التطبيق السحري الجديد أو النظام اللي هيحل كل مشاكلنا. ووسط كل الجري ده نسينا تماماً نسأل السؤال الأهم، هل المشكلة فعلاً في نقص الأدوات؟ ولا يمكن المشكلة في حتة تانية خالص، في طريقة تفكيرنا إحنا؟ وفي وسط كل ده دخل علينا مؤخراً لاعب جديد، لاعب تقيل قوي، وهو الذكاء الاصطناعي. ال AI هنا دوره زي العدسة المكبرة بالظبط. هو بيضخم الوضع اللي احنا فيه، لو كان صح هيخليه أحسن، ولو كان غلط للأسف هيخليه أسوأ بكتير. الذكاء الاصطناعي لما ظهر قدم وعد مغري جدا للكل. أنا هنظم لك حياتك وهفكر معاك وهوفر عليك وقت ومجهود. وده حقيقي على فكرة، الوعد ده ممكن يتحقق، بس في لكن كبيرة قوي، في شروط مهمة جدا عشان ده يحصل. وهنا بقى الخطر الحقيقي بيبدأ. المشكلة بتبدأ في اللحظة اللي بنتنازل فيها عن دفة القيادة، ونسيب الذكاء الاصطناعي هو اللي يقرر بالنيابة عننا. لما نسيبه هو اللي يحدد لنا أولوياتنا وهو اللي يملى جدولنا بالمهام، عارفين إيه اللي بيحصل ساعتها؟ النتيجة بتبقى عكسية تماماً. بنلاقي نفسنا بنشتغل ساعات أكتر بس بننجز حاجات أقل قيمة. والسيناريو ده تحديداً أنا بشوفه بيتكرر قدامي كل يوم تقريباً. أنا اسمي عبد الرحمن حسنين، ومن خلال شغلي في التحول الرقمي لاحظت إن المعضلة دي مش بتواجه الأفراد بس، لأ، دي بتواجه كمان الشركات الكبيرة. الكل واقع في نفس الفخ. وهنا بقى نقدر نقول الزتونة أو الخلاصة كلها. النقطة الجوهرية هي الذكاء الاصطناعي أداة تنفيذ جبارة، يقدر يسرع أي حاجة، لكنه عمره ما هيقدر يختار لك الهدف الصح. ولو الهدف اللي بنتحرك ناحيته من الأول غلط، يبقى أسرع وأذكى أداة في العالم كل اللي هتعمله إنها تخلينا نوصل للاتجاه الغلط ده بس بسرعة أكبر. طيب، يبقى إيه الحل؟ بما إن المشكلة في المفهوم نفسه، يبقى الحل لازم يبدأ من هناك. الحل هو إننا نعمل إعادة تعريف كاملة لمفهوم الإنتاجية. لازم نرجع خطوة لورا ونسأل، يعني إيه إنتاجية حقيقية أصلاً؟ الإنتاجية الحقيقية، خلونا نتفق، ملهاش أي علاقة بعدد المهام اللي بنشطب عليها في التودو ليست بتاعتنا، ولا بسرعة تنفيذ الشغل، ولا حتى بعدد التطبيقات اللي بنستخدمها. كل دي صدقوني مجرد قشور، مقاييس سطحية جدا. الإنتاجية الحقيقية بتتبني على 3 أركان أساسية زي أي مبنى قوي. الركن الأول هو الوضوح، يعني الواحد يكون شايف بوضوح تام هو عايز يوصل لإيه بالظبط. الركن التاني هو التركيز، إن كل طاقتنا ومجهودنا يكونوا متوجهين بس للحاجات اللي بتخدم الهدف الواضح ده. وأخيراً الركن التالت وهو القرار، إننا ناخد قرار واحد حاسم وواضح ونلتزم بيه. وعلشان كده المرة الجاية قبل ما السؤال اللي يجي في بالنا يكون أستخدم أنهي أداة، لازم نوقف نفسنا ونسأل سؤال أهم بكتير، هو أنا فعلا عايز أحقق إيه؟ أول ما الإجابة على السؤال ده تبقى واضحة زي الشمس، ساعتها بس وفقط ساعتها نقدر نبدأ نفكر في الأداة اللي ممكن تساعدنا. وختاما، في فكرة أخيرة كده حابب أسيبها معاكم، فكرة بتلخص كل اللي احنا اتكلمنا فيه ده.
مهم قوي نوضح حاجة. الكلام ده كله مش هجوم على التكنولوجيا، ولا بنقول إن الذكاء الاصطناعي وحش خالص، بالعكس تماما. دي دعوة للوعي، رسالة تحذير ضد الفوضى الرقمية اللي الأدوات دي ممكن جدا تسببها لو استخدمناها بشكل عشوائي ومن غير هدف. فالتحدي الحقيقي اللي بيواجه كل واحد فينا هو ده: إزاي نخلي الذكاء الاصطناعي يشتغل عندنا مش إحنا اللي نشتغل عنده؟ إزاي نستخدمه كأداة دقيقة توصلنا لهدفنا الواضح، بدل ما نسيبه يتحول لمجرد مصدر جديد للزحمة والمشتتات والمهام اللي ملهاش نهاية؟ وفي النهاية دعوتكم إن ربنا يستخدمنا في نفع الناس، ويكون اللي بنقدمه ده علم ينتفع بيه وصدقة جارية. لو الحلقة فادتك ادعي لنا بخير وادعي لوالدي بالرحمة. اكتب سؤالك أو الموضوع اللي نفسك نغطيه تحت. المصادر والخطوات في الوصف. اشترك وفعل الجرس ونشوفك في الحلقة الجاية.